الخير البنات، صبحوا تربحوا، كي دايرين؟ صباحكم مبروك، كي دايرين؟ بخير عليكم؟ هاني ما نطولش عليكم المقدمة. اليوم راني شاداني الخلعة. عندك البراد دوحة، براد، طفي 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 على البراد، طفي. الله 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 الله. طفي، غلقي غلقي. شوف شوف شوف. ها انت ديري الكيسان خوك، ديري الكيسان خليه يفطر. ايوا البنات ما كاين مقدمه اليوم، ندخل لكم نيشان نقول. ايوا البنات كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله امتحان الباك. الدراري غيدوزو امتحان الباك ان شاء الله اليوم. الله يعاونهم، الله يسر لهم، الله يعاون جميع الوليدات يا ربي، وكاع الناس اللي كتسول على ولادي الله يحفظكم والله يجيكم شر الخلق، والله يعاوننا عاوتاني نطيحوا في الحروف. الله ينجيكم من شر الخلق، والله يسهل على وليداتكم، والله يعاونهم، والله يعطيكم الذرية الصالحة يا ربي، الله يعاونكم عند الزمان، والله يعاونكم على وليداتكم. المهم البنات دابا راه الدراري ان شاء الله دابا راه 7 وقسمين غيفطروا، نضت معاهم ندير لهم الفطور. اصلا انا ما نعستش، راسي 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 راسي. انا ما نعستش الليل كله. راسي راسي ما سولناكش الضحى، سير تجلسي. راسي غيتفرقع عليا، ما نعسش كاع، ما جانيش كاع الناس، العظيم ما جانيش الناس. و واش غنقول لكم، واحد الاحساس غريب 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 عجيب. المهم علينا البنات دابا الدراري ان شاء الله غادي تالفوا، والله تالفه ما نقول، ما عارفه ما نقول. داك دوزو عليهم السيد مزيان، دري لهم كيسان في السينيه وعطيهم يفطروا. مهدي ما لقيتوش البيض، كلشي باقي يسال. والفرماج من جبتيه الكومير؟ من الخبازه. المهم هادشي البنات اللي كاين، غادي ان شاء الله غادي ندوزو الامتحان ديالهم، الله يعاونهم ويسهل عليهم. المهم نشارك معكم الاجواء، نوريكم الوليدات داخل المساكن مخلوعين، ضروري يكونوا داخل مخلوعين، وشوفوا واش غيديروا معاهم، واش يخفوا معاهم ولا يزيروا معاهم. داروا لي الدراري ماما العام قال لك الزيار، كلشي كيتهدد، الاساسي ديال الحاضر عليهم كيتهدد، كلشي كيتهدد عليهم. المهم علينا الله يعاونهم والله يسهل عليهم. وصباحكم مبروك البنات. غنمشي دابا ان شاء الله غنعطيهم الفطور وغنمشي نعجن ونديرو غديوه، وديك الساعة ان شاء الله خارجين. معاش خارجين؟ مادي ما خارجين 11، خارجين مع 11، خارجين مع 11. ايوا هادشي اللي كاين احباب الزوينين. ايوا هذا راه باش نفهمكم، هذا راه ثاني يوم، هذا راه ثاني يوم في الامتحان. دوزو البارح، دوزتو البارح، او ولات نطلق باش الهضرة. شنو دوزتو البارح؟ المهدي شنو دوزتو البارح؟ physique و l'anglais. البارح دوزو ال physique و l'anglais الحمد لله. l'anglais المهدي راه عنده مع l'anglais، ما نخافش عليه، l'anglais دغيا كمل ورقته وخرج بحالو. ال physique الصباح اللي تعطل شوية، واليوم غيديروا لهم ال maths، اليوم الصباح ال maths ياك ثالث الدري مرفوع، اليوم غيديروا لهم ال maths. او هادشي اللي كاين. المهم الا دخلت خرجت في الهضرة ما ديوش عليا، راه 3 ايام مرفوع عليا القلم. هادشي اللي كاين. البارح ما قدرتش نصور، ما بغاوش يتصوروا الوليدات، ديت لكم عا شي لقطات صافي، ما قنعنيش داكشي وانا نمسح، حيدت داكشي شوية. عندك يحركي براد، حركي حركي. ايوا هادشي اللي كاين الحباب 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 الحباب. ها انتم البنات راه البنيات مساكن غاديين دابا، راه 2:30 يدخلوا مع 3. الدراري ولادي راه مشاو سبقوني، وها هما الدراري مساكن غادين وعاد مع مواتهم. ايوا الله يوفقهم، الله يوفق الجميع، والله ينجحهم. وهادشي اللي كاين البنات، الله يعاونهم مساكن. دابا دازو حدايا واحد البنات وانا ندعي معاهم مساكن، وقالوا يا خالتي امين امين خالتي امين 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 مسكنات. مساكن غادا ها ال lycée، ها هي شفتوها، هذه ثانوية المسيرة الخضراء. هم غاديين البنات مساكن، الله يسهل عليهم الله يوفقهم. هما مساكن داخلين. ها هما مساكن غادي داخلين دابا، راه جوج كيدخلوا فيهم. الله يوفقهم مساكن، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. الخلعة مساكن. ها هما الله يعاونهم مساكن. المهم البنات راه كل نهار خديت لكم قيطه. انا هذا النهار الثاني مع 6. المهدي ما قلتش يتغدى، راه لا ربع خرجته قلت له يلا تاكل شي تغدى. والبنات هانا معكم. المهم حيدت لكم شوية مقيطع، كل نهار مقيطع قبلوا البنات. وهنا يا البنات ضحى هذا مالو مخليه مخارج، ايش هذا مالو مخليه خارج؟ دخليه سير سير الشمس سير، كتسنى فيا ماما. هانا جيت. ايوا هانا البنات، انا البنات كما كتعرفوا هانا جيت. اش غنقول لكم البنات، والله العظيم الماء تجبدنا جبدنا بحال اللي انا سبحان الله داخله معاهم وكندير معاهم في الامتحان والله العظيم. دابا الدراري سالاو، بداو الاربع، بداو الثلاث والاربع والخميس. اليوم الخميس صافي، اليوم ال finale عندهم. اليوم الصباح داروا مع الصباح. شنو درتو المهدي ويما دا الاخرى؟ داروا ال sciences اليوم، نهار الاخر داروا ال sciences. والله العظيم لا ماشي غنقول لكم، بغيت نشارك معكم الاجواء ديال الدراري ونضحككم شوية. ما كاينش اللي ضاحك، ما كاينش اللي مبتسم، خارجين الدراري مساكن مسكوفين من الدم، صفرين مخلوعين مساكن. المراقبة شديدة، المراقبة ما مخليهمش ينفنفوا، حطوا لهم داكشي صعيب. وتصوروا في اي امتحان 7 الوراق 6 الوراق، عرفتي شحال نقول لك؟ راه لا اله الا الله محمد رسول الله. راه هما جاو الدراري دخلوا، ها انتم ايمن زدح دخل سد الباب، قال لي ماما ما باغيش ناكل، قال لي انا ما باغيش ناكل، انا ماما مقصوعه التلفازه وخليوني نقصي التلفازه على خوك. قال لي ماما خليني نقصي التلفازه على ايمن باغي ينعس. قال لي ماما انا، قال لي نقصي لي على التلفازه خلوني على الناس، ما بغيت ناكل ما والو. المهدي راه قال لي عطيني ناكل ماما شوية عاد نمشي نعس. ايوا هادشي اللي كاين حبابي، ويلاه يجعل ربي ينجحهم وينجح وليدات الجامع يا ربي. هادشي صعيب هاد العام، صعبوا عليهم مساكن. انا جاي لك عطيني ناكل، انا جاي. ايوا المهم هادشي اللي كاين البنات اللي كنشاركتو معاكم. راه واحد ال partie صغيرة مع الدراري مساكن غادي كيدير. المهم الدراري مساكن راه يديروا امتحان، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل ربي ينجحهم كاملين، الله يجعل ربي يوقف معاهم، الله ينجحهم يا ربي، تكون شي نتيجة زوينة اللي تفرحنا وتفرح وليدات الجامع يا ربي. طنطينه دابا خرجوا مع 11 صافي. اليوم الاخر الصباح داروا لهم 3 كامل ولا 4 كامل، والخميس اليوم الخميس داروا لهم نص نهار. عرفتي التجحريجه شدتني البنات، انا تعصبت شوية، كنت ناشطة ملي شد الدراري خارجين مقلقين. عرفتي المهدي عندي صفريط وزاد الصفر قلت هذه تحدث لك، قال لي يا ماما ما تزيديش تخليني يا ماما راني غنطيح والله الا جاي مهدود المساكن، بحال اللي كانوا داخلين الحرب، بحال اللي كانوا داخلين كيتحاربوا. وكتشوفي الوليدات اللي خرج كنبقى نضحك معاه وضحكوا والو والو. خرج واحد الدري مسكين تيبكي، بقى فيا مسكين داك الدري بكاني. قال لي خالتي هذا العام عنده، قلت له مالك اوليدي؟ قال لي ما، قال لي شدني stress، قال لي راسي تبلوكا، قال لي مسكين تبلوكيت خالتي تبلوكيت. انا يا وليدي عنده مسكين 21 عام. قال لي خالتي محاش نكمل هذا العام صافي، يعني ما نعاودش. قال لي عام الاول سقطت ونزيد، قال لي سال هذا العام وباغا نفرح ماما، قال لي مريضه وبغيت هادي. والله ما شدتني البكيه، هذا الشيء كيأثر في النفس وحق الله. الاساتذة هما شوية صعاب الاساتذة، وزيروا عليهم وكيتهدوا عليهم، تيقولوا لهم راه كيقولوا لهم راه اللي لقينا عنده التليفون غنضربوه ب rapport ما يدوش هذا العام، غيسقط العام الجاي حتى هو ما يدوش صافي. وهذا الشيء اللي كاين، والله ينجح وليداتي وليدات الجميع. ما كرهناش شي نتيجة زوينة، ما كرهناش يفرحوني ونفرح حتى صحاباتي معايا، كلشي كيسول. الله يحفظكم ليا والله يجعل ربي يجازيكم بخير والله يسهل عليكم. البنات كاملين يسولوا لا في الخاص ولا في المباشر، كلشي كيسول، كلشي التليفون، والله الا تليفوني مبلوك بالميساجات. الله يسهل عليكم وشكرا على دعوات الخير، والله يسهل علينا وليداتنا ووليدات الجامع يا ربي. شوفي ملي كتكوني العام كامل وانت كضربي التماره وانت تنوضي في الصباح وانت تفطري وانت تزيريهم لحفظوا ودخل جلس حفظ دير، كتبغي تخرجي بشي نتيجة زوينة، ما كتبغيش تصدمي اخر المطاف. واللي دار ربي اللي كاين اش غندير. دخل غلاله ضحى، انت سيدي البنات لقيتو في الباب كيتسنى، انت في الباب لقيتو يتسنى. شنو سيف الدين؟ راه امو مهدي دخلوا، راه امو مهدي دخلوا، سير عند امو بيدي. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يسمعنا اخبار الخير. والعيالات اللي عندي في الخاص، شكرا، تحياتي لهم بزاف اللي كيسولوا فيا. تحياتي لمريم، الله يحفظك يا مريم، والله يجعل ربي ينجح لك وليدك يا ربي، يفرحك وتكون فرحه عالمه على الجامع يا ربي. كتسولي ليا في ولادي وغاده معايا دقه بدقه، والله يحفظك والله ينجيك. وشكرا لك اختي مريم بزاف، والله يجعل ربي يسهل عليك. راه اللي كيسول عليك راه اش غنقول لك، راه حاجة كبيرة كتجيك زوينة اللي يسولك على ولادك وغادي دقه بدقة وما درا كيفاش. الله يرحم لك الوالدين اختي مريم، والله يجعل ربي ينجح لك وليدك، والله يجعل ربي يعطيك فيه الخير، وان شاء الله تشوفيه في مراتب عليا يا ربي. يلا بسلامه عليكم. كيغوت المهدي باغي ياكل، يدي ضرتني. يلا بسلامه عليكم، ودعوات الخير لوليداتنا وليداتكم يا ربي، والله يفرحنا ولا يفرح الجميع، كلشي يفرح وكلشي ينجح. يلا بسلامه عليكم. قلت لكم عرفتوا مشيت عبر نايفيه وضربني راسي وضرتني الشمس، وجيت ومشيت، جيت درت الفور. انا قلت لهم عطوني الشد ديالي، عمل دير لي الشد ديالي ديال الجلابه، مزير راسي، راه راسي قاتلني، ضرني راسي، ضرني راسي، وزيرته بهذا الشد، زيرته بهذا الشد. عرفتوا دابا راسي راه ضارني، نعطيو غير تغدا وندخل البيت انا ونعست انا بحال في امتحان. يلا بسلام عليكم، قطعت وعاودت رجعت. يلا بسلام عليكم.